عسلامة. اليوم باش نعملو دقلة. الدقلة باش نعملوها fourrée ومغطسة في chocolat blanc وال chocolat au lait. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، تبعوني. عندي تمر النوع هذا، اني خذيت من التمر هذا. تنجموا تاخذوا التمر العليق الاخر، احنا نقولوا اي نوع نتاع تمر. عندي شوية لوز باش نعرجو في ال four، وعندي شوية بفريوه، ما عنديش برشا بفريوه. انتم اي تحبوا اللوز، تحبوا كاكاويه، تحبوا بفريوه، تحبوا زوزه، اي حاجة عندكم تنجموا تخدموا بها. تو اول حاجة باش ناخذ التمر نتاعي ندهنو بالزيت ونعجنو. تو هذه الدقله شو كيفاش ولات. عملتها بشوية زيت، باش ناخذ بشوية بشوية نعملو des boudins. نحلوها وهذه الفاكهة كيف كيف، شو كيف نيت، زدتها رحيتها وزدتها شوية سكر محور، سكر ارطب، زدها كيف كيف باش ناخدو ونعملو des boudins. نحطوا الفاكهة في وسطها. بنينة برشا هذه راهي، ونسكروها. توا نقصوهم كيبة صغار صغار، نقصوهمش كبار، هذوما يصلحوا للسحور، يصلحوا للصغيرات، حتى في سيدي رمضان. شوف كيف تجي الكعبة محلاها. تو هذوما نغطسو اما في الشوكولاتة ولا زاد نعملوهم شوية فاكهة، ندهنوهم بشوية جلوكوز ونحطوهم في الفاكهة. شوف كيف الكعبة محشية محلاها. وزاد باش نجمو نعملوه بطريقة أخرى سهلة برشا. ناخذو التمر نحطوه هكا، ناخذ شوية بالفاكهة نحطوها ونزيدو تمر من الفوق. وننزلو بالقدا ومن بعد نحطوه في الفريجيدير. وبعد نخرجوه نقولكش باش نعملو déjà هكا. شوف كيف نحيها الكعبة، شوف كيف تبدا منظر. déjà ما حطيتهاش في الفريجيدير. اي forme تحبوا تعملوها تنجموا تعملوها. اني عندي هذه وعندي هذه باش نعمل الفورمات هذوما، والا تعملوا كيما عملت اني من الاول كيما هكا، حتى هكا باهي راهو. توا اني عملت شوية chocolat noir، عملتها في ال bain-marie، وعملت شوية chocolat blanc زدتها bain-marie، وعندي شوية فاكهة. كل واحد كيفاش يحب يعمل. باش ناخذ الكعبة نحطوها في الشوكولا. نستقطروها بالكدا. انا عملت كعب نحطوها، نجم نحطو فوقها شوية فاكهة. هذه باش نعملوها بال chocolat noir. حطيت على papier cuisson باش ما تلصقش، والشوكولاته اللي تقعد من اللوطه نحيوها، نجمو نرجعوها. نستقطروها بالكدا ونحطوها. لازم كيف كيف نعملوا لها شوية فاكهة، الفاكهة اللي تحبوه. تنجموا تخليوها بلاش كما هذوما بلاش. هذا تبقي حضرت. ان شاء الله عجبتكم الوصفة، بارتاجيوها باش الناس الكل تشوفها. واذا كنتم اول مرة تدخلوا قناتي ما تنسوش باش تعملوا abonner. صحة ليكم وبالشفاء.